سلام بنات ومرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. فرحانه اليوم متواجدين معكم فيديو جديد، فيديو سكين كير روتين فاينالي غادي نطورنيها. طلبتوها مني بزاف وقررت نطورنيها اليوم. اي باي ذا واي شوفوا قطعه شعري، دو لايك ات، عجبني انا بزاف صراحه. اي صافي عليه مابقاش فيه صباغه à l'intérieur, c'est ma couleur naturelle. Et هنا بقاو كلكو ماش مصبوغين. المهم معليناش لا فيديو ما كتخصش تعرض، غير بغيت ندير لكم شي فيديو ديال كومون برون سوان دو مي شوفو. ما تنساوش تخليوها ليا اون كومونتير وتخليو ليا الدعم في هاد لا فيديو، تامز اب لايك الى عجبتكم هاد الفيديو باش نكثر من لي فيديو سكين كير كسوا الشعر ديال الوجه ديال لو كور ايتترا. ما تنساوش كذلك تدعموني بلي كومونتير حيت عز عليا نقراكم ونجاوبكم على لي كومونتير ديالكم. الا كنتو مشتركينش في القناه ديروا سبسكرايب وعرضوا على صحاباتكم حتى هما يشتركوا، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد اللي كنحطهم على القناه ديالي باليوتيوب. ويلا نبداو. باي ذا واي هاد الغوج عليه درتو من 12 ديال النهار، هادي 39 دقيقه ومازال بلاصتو. الوغ كو كليت تغديت وكليت ديسير وشربت الماء ومشيت عند ماما في العشيه وكليت كيلا با بولي. واعر بزاف. سي الغوج عليه ديال نارز، لي ليكويد ليبستيك ديال نارس ريفيرونس Give It Up اللي خديتو من عند امريكان شوب باي حنان. اي جي ان كود برومو بور فو لو retrouverez en barre d'infos. اما دابا فغادي نديماكيو الوجه ديالنا. اذا اول ايتاب كنبدا بها هي ندير ان ديماكيون. ما كيعجبونيش لي تيكستور كريم ولا لي تيكستور لي، كنفضل تو سكي او ميسيلير ولا او بيفازي. مي دو بريفيري هاد الساعه سي لا غارني سكين اكتيف هادي بيفازي اولا لا بيوري هادي سي اون او ميسيلير tout simple et elles sont tellement bon à retrouver chez Asma Accessories Shop. Et donc du coup اليوم غادي نستعمل هادي بور كومونسي سورتو في العينين ديالي، حيت في العينين كنكون دايره ماسكارا وكيصعب على اون ميسيلير سامبل انها تحيد لكم الماسكارا ديالكم بارفيتمون. دونك جو بريفير اوتيليزي اون تيكستور شويه مزيته باش نحيد الماسكارا ونعاود ندوز بأون ميسيلير ولا بان تونيفيون ولا بماورد جوست ابري. لو هكا بيفازي شيكيت شويه حركوها عاد استعملوها. دونك انا خديت قطين بحال هذا اي كنحط على عيني اي جو ليس بوزي A few minutes later. تشوفوا الحقيقه المره ديالي كنحماق على هاد اللقطه. مني كندخل في الليل وكنديماكي الوجه ديالي كنحس راسي كنخفاف. شكون بحالي عنده هاد لا سونساسيون يخليها لي اون كومونتير، نديرو جروب ديالنا ديال الناس اللي كيرتاحوا ملي كيديماكياو. او ماي جاد لي سيرم دو اوف باش تشوفوا قداش لانتي سيرم كان افيكاس. هوب باي باي حجبان. انسيت ملي كنسالي وكنديماكيا بأونو بيفازي خاصني سوا نعاود ندوز بأونو ميسيلير باش ما نحسش بداك الزيت بقى في الوجه ديالي، سوا جو مي دو لو دروز ونعاود ندوز باسكو امبوسيبل نحس بهاد الزيت ونمشي عاد نغسل وجهي. خاصني كامل نحس بوجهي ناشف عاد نقدر نمشي نغسلو. جو سي با سي vous comprenez ce que je veux dire, mais allez on va mettre l'eau de rose. كنحس عاوتاني كنحيد داك الزيت اللي درت فيه. دونك مورا ما ديماكييت غادي نمشي غادي نغسل الوجه ديالي. اي كنستعمل بور لو مومون هاد لو نيتوايون دو شي بينيفيت لو فومين كلين. اي دونك كندير كنفزق وجهي ان بو. جو ميتر ان بو دو معاكم هنايا سور بلاص الموت كيسكون انا وجهي يكون فازق ان بو. اي جو بروندر لو كلينسر. ويلي تشوفني ماما كنغسل وجهي في البيت تقتلني. شكون عنده ستريس من ماما غطيحي في لاض غتفزقي الدار ويلي عاد شفت سيري لهيه خليو لي اون كومونتير اغرب الاشياء اللي عشتو مع الامهات ديالكم حتى نتوما. Et je vais aller nettoyer mon visage de suite. نغسلو بالماء ونرجع لكم. Alors pour être tout à fait honnête معاكم généralement soit كندير ان كلينسر للوجه ديالي اللي هو هذا ديال بينيفيت، soit نهار ما كنبغيش ندير ان كلينسر كنبغي ان غوماج خفيف كندير هذا لو غوماج ديال سانتيف ديال لي بوين نوار. اي فرانشمون هذا جو لادور. خديته من عند فاشن شوب. نخلي لكم كاع لي باج اللي واخده منهم هاد لي برودوي اون بار دانفو بور لي برودوي كي نيكزيست با نيت في المغرب. اي دونك جو ديزي سوا كنغسل وجهي بالكلينسر هذا اولا كنستعمل هاد لو غوماج دو شي سانتيف كي تري تري دو اللي ما كي اغريسيش البشره ديالك. دونك فريمون يلي دو جليم بوكو اي اون بلوس فريمون كتنقالك هاد لا بارتي من لي بوين نوار ايتترا. مو جيم بوكو هذا.
ou la cleanser normal. Donc en l'occurrence j'ai utilisé اليوم هذا. Alors par la suite généralement وهادشي ما كنديروش كل نهار. انا مثلا المنظف ديال الوجه او المقشر ديال الوجه او الماسك كنديرو 3 المرات ماكسيموم في السيمانه، ولكن كل والراي ديالو. انا كنظن بلي 3 المرات ماكسيموم سي سوفيزون. يمكن لك تستعمليه مره في السيمانه 2 المرات، ولكن ماشي اكثر من 3 المرات في السيمانه باش ما تاغريسيش الوجه ديالك بزاف نون بلو. Et donc du coup après je passe au masque et j'adore le Yes2, le masque c'est mon préféré pour le moment parce que il est très facile à appliquer, appliquer directement في الوجه ديالك. Et en plus c'est un masque اللي contrairement les autres masques ما خاصكش تخليه 20 دقيقه 30 دقيقه في الوجه ديالك، كتخليه غير 5 ديال الدقائق وكتغسليه دونك tout bénef. Et donc d'abord غادي ندوزو le masque et regardez comment vous l'appliquez. J'adore. هذا خديته من اسماء accessories shop. كود برومو حتى هو عندكم، عندي لكم كود برومو en barre d'infos donc n'hésitez pas à checker la barre d'infos. وغادي نخليه 5 دقائق ونمشي نغسلو. وفي هاد 5 دقائق نحاولوا نديرو شي حاجه. غندخل الكونت انستغرام ديالي. دايوغ الا كنتو مشتركينش معايا في الانستغرام ديالي شنو كتساينو كنحط لكم لي بون بلون او كوتيديان، واي كود برومو كتلقاوه عندي في لي ستوري ديالي في انستغرام وفي لي فوتو اللي كنحط لكم في انستغرام. والكونت ديالي هو هذا ولا هنا ولا هنا، المهم في شي بلاصه. نيزيتي با انكم تشتركوا معايا وتانتيراجيسيو معايا. كنجاوب بعدا على كاع لي كومونتير اللي كتخليو لي في التصاور، كنجاوب عليهم يعني كنقراكم كاملين وكنجاوب عليكم. اي بور سكي دي ميساج بريفي كنحاول نجاوب على ان غران ماكسيموم. Et d'ailleurs je suis également sur Snapchat où je suis très, enfin moyennement active. Je suis plus active sur Instagram que sur Snapchat donc مرحبا بكم حتى في سنابشات ديالي. نمشي نضرب دوره في انستغرام. ياه التليفون عرفني واخا دايره ماسك. Rien que 5 minutes وجاتني ثقيله donc imaginez كون كان un masque de 20-30 minutes. Looking lovely ما شاء الله. Thank you. Une abonnée سميتها ساره و je lui fais des bisous si elle passe par là. كريتون صيفط لي ميساج عجبوه les lunettes اللي عاد خديت les solaires اللي عاد خديت donc je vous invite à aller sur Instagram pour les voir. Je pense que c'est bon de 5 minutes donc je vais aller laver mon visage. كتغسلوا الوجه ديالكم à l'eau tiède. يمكن لكم تستعملوا يديكم. انا généralement qu'est-ce que je fais كناخذ اون ايبونج. دوك لي زيبونج اللي كيغسلوا بهم لي بيبي تو كناخذ وحده كنحطها حدايا هي اللي كنغسل بها الوجه ديالي بور ايفيتي اني نبدا نقيس هادشي بيدي باسكو جو نيم با. مي كل واحد هو الاختيار ديالو. كاين اللي كيفضل يستعمل يديه، يمكن لكم تستعملوا يديكم. انا كنستعمل اون ايبونج دونك جو في الي لافي تو سا ونرجع لكم. قبل ما كندوز ليطاب ديال الترطيب كيعجبني مورا ما نكون استعملت الكلينسر والماسك ديالي اني نستعمل un tonifiant soit une lotion هكا تونيك. انا عندي هذه ديال ايت كوزميتكس اللي سي كريم ديالها معروفه بزاف، اولا الماورد افو دو فوار. الماورد il est très très bon pour la peau. حتى الماورد il est très très bon pour la peau. mais là aujourd'hui j'ai décidé باش نستعمل هاد الانتي ايجين ميراكل واتر ديال ايت كوزميتكس. سي ان 3 en 1 سكين برايتنين كيعطي واحد البرايتنين للبشره ديالك وواحد لا لومينوزيتي والبشره ديالك. انتي ايجين تريتمنت وسكين سوفتنين ميسلر كلينسر en même temps. donc هذه اللي غنستعمل اليوم. مورا ما درت التونيفيون الوجه ديالي كندوز للمرحله ديال الترطيب وكنستعمل دو برودوي بور لو مومون. ما كنتش كنستعمل دو برودوي مي عاد بديت كنستعمل جوج ديال المنتوجات اكطوالمون. كنستعمل هذا فيشي ايديال وايت وهذا فريمون زوين، هو اللي مكن البشره ديالي من ان اللون ديالها يتوحد. انا كيعجبني بزاف. مي باغ كونطخ ما خاصكمش ديروه الصباح اموان ديروه مع ليكرون توتال ديالكم باسكو ما خاصكمش تشوفوا الشمس ملي تكونوا كديروه باسكو فحال الا كيحيد ديك كومون فو دير بحال كيقشر لكم البشره ديالكم شويه سكي في كتولي بلو سنسيبل للشمس. اذا من الافضل هذا المنتوج ديال فيشي ايديال وايت تستعملوه غير في الليل ما تستعملوهش الصباح. والا كنتو غادي تاكسبوزاو للشمس يعني بوندون لي فاكونس من الاحسن كنظن ما تستعملوش في خطره. هادشي اللي كانت قالت لي واحد ديرماتولوج ما تستعملوش في خطره حيت كتكون ليكسبوزيسيون لو سولي كبيره وكيكون البشره ديالكم حساسه شويه. دونك من الاحسن لا. دونك انا كنستعملو باسكو هاد الساعه مازال ماشي فاكونس مازال ما كانت اكسبوزاش للشمس بزاف. اي الصباح كندير ليكرون ديالي ملي كنكون خارجه، ولكن ما كنستعملوش الصباح كنستعملوها في الليل. كندير دونك في هاد لابارتي فيشي وكنجي لا زون تي وكنستعمل هاد البرودوي اللي يلاه بديت الاستعمال ديالو مازال ما عرفتوش واش افيكاس او با. دونك جو بوري با فو دير سي ان سوبر برودوي استعملوه ولا حيت يلاه بديت الاستعمال ديالو هذه واحد 4 ايام دابا دونك ما نقدرش نقول لكم. مي اون توكا هاد لا مارك سي سانداي ريلي معروفه بزاف في ميريكان. خديتها من عند امريكان شوب باي حنان
de bons échos aux États-Unis. Et du coup c'est un matifiant que j'applique, c'est un gel matifiant que j'applique du coup juste في la zone T ديالي parce que انا عندي المشكل ديال سميتو ديال l'excès de sébum juste في la zone T ديالي. donc كنستعملو هو في la zone T بحال هكا pour matifier ma zone T. Voilà. وفي لو ريست كنستعمل فيشي ايديال وايت. كنوصلوا للمرحله اللي كاملين كتسولوني عليها شنو كديري لي سيرن ديالك باش ما بقاوش عندك اوطون دو سيرن. كنستعمل صراحه دو برودوي مي كنظن واحد هو اللي يخدم اكثر من الاخر. كنستعمل جوج المنتوجات كنظن اللي يخدم لو بلوس هو هاد دي اوردينري اللي فيه 5% ديال الكافيين واللي الهدف ديالو هو ينقص من الحده ديال اللون الاسود ولا لا كولور ان فيت ديال لي سيرن ديالكم. لوبجيكتيف ديالو هو réduire ديك لا كولور فونسي كون اوتور دي سيرن. اي المنتوج الثاني اللي كنستعمل دو شي اوزي ناتورالز. هذا الهدف ديالو هو ما يخليلكمش دوك التجاعيد صغار اللي كيكونوا تحت العين. Après avoir hydraté mon visage, mon contour des yeux, كنجي كنعتني بلي سيل ولي سورسيل ديالي وكنستعمل هذا البرودوي ديال مافالا دوبل سيل اللي خديته من عند اسماء اكسسوارز شوب. اي هذا الصراحه الى اكسلون بور لي سيل. لي سيل ديالي لاحظت انهم ولاو بلو فورني او توالو وكنستعملو كذلك في لي سورسيل ديالي باش يزيدوا يكبروا. درت فوالا لي سيل ديالي ولي سورسيل ديالي ومنهم كيبقاو مشوطين مزيان كتمشي تنعس منطق. مي افون دو دورمير امبوسيبل نعس بلا ما نيدغاتي الفم ديالي سورتو كو كنكونوا نهار كامل دايرين دي روج ا ليفر ليكيد مات اللي كينشفوا ان بتي بو لي ليفر. دو كو il faut absolument hydrater. L'hydratation est importante et du coup j'hydrate avec هذا le Carmex. هذا اللي خديت من عند كوزميتيك الكريم. هذا c'est celui à la cerise وفيه même un SPF de 15 الا كنتو خارجين الصباح comme ça vous êtes protégé حتى فمكم. واخا صراحه ما عمري عرفت لا بروتيكسيون من الفم باش كتصلاح. by the way. En plus c'est bon. c'est très très bon. ça sent la cerise. et c'est bon هكا كنكون كملت mes étapes skincare routine ديالي اللي يمكن لي des fois au choix si j'ai envie parce que j'adore l'eau de rose en mettre encore un peu باش كتبرد عليا. اي دودو نسيت ما قلت لكمش ملي كنسالي هادشي كامل او كاو ما بو فيها دي بتي بوطون هكذا اللي كيجيونا مره كنستعمل هاد لا لوسيون دو شي ماريو باديسكيو. اي فريمون زوينه هاد لا لوسيون. فيها هنايا ان برودوي وهنايا بحال دو لو كتحلها كتاخد كوطونتيج كتاخد داك لو برودوي اللي لتحت في خطره و tu le places sur الحبوبه اللي عندك في البلاصه اللي عندك. et je vous assure que الحبوبه disparaît au bout max de 3 jours. فريمون دغيا كتنشف الحبوبه. اي دي فوا تقدر كاع ما تنوضش كتكون ملي كتحس بها مثلا كضرك من الداخل كدير هاد لو برودوي تقدر كاريمون ما تنوضش ابخي الحبوبه. اي سا جو تروف سا جوست ميراكولو. عندكم هاد لو برودوي ديال ماريو باديسكيو جو لادور مي ا نو با شيكي. دابا انا بقيت كنهضر معاكم بقيت كنحرك فيه ما خاصكمش تحركوه. اولا كنستعمل كذلك l'huile d'arbre de chez The Body Shop. je la trouve hyper efficace. Et voilà, c'était tout pour هاد la vidéo skincare routine ديالي ديال الليل. دونك وريتكم لا روتين سكين ديال الليل. الا بغيتو نهضر لكم ونوريكم لا روتين سكين ديال الصباح n'hésitez pas à me le demander en commentaire comme ça نديرها لكم. اي فوالا نتمنى لا فيديو تكون عجباتكم. ما تنساوش تخليو ليا لي لايك الا عجباتكم الفيديو. ما تنساوش تخليو ليا لي كومونتير ديالكم حيت عزيز ليا نقراكم. ديروا اشتراك بالقناه الا كنتو ما مشتركينش وفعلوا الجرس باش يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو يوتيوب جداد ديالي. اما انا غندير لكم بوسه كبيره ونقول لكم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.